السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وبسلام دايما يا رب. النهاردة في حلقة جديدة من برنامجكم اتعلم كمبيوتر مع احمد رفعت. هنتكلم النهاردة ان شاء الله في حلقة النهاردة عن السليب مود او وضع السكون. هنتكلم ازاي نقدر ان احنا نظبط التايم ده، ازاي نخلي الكمبيوتر معانا يخش في وضع السليب مود بعد قد ايه. اتسألت النهاردة سؤال من صديق ليا بيقول لي: يا احمد، الجهاز بتاعي بيفضل شغال على طول الجهاز. وصديق اخر قال لي ان الجهاز بتاعه لو ما عملش عليه اكشن لمدة 10 دقايق. ما يعني ايه ما عملش عليه اكشن؟ يعني ما حركش الماوس، ما شغلش اي برنامج، ما فتحش اي فولدر، ما عملش اي حاجة على الجهاز، فالجهاز تلقائي بيخش في وضع اسمه وضع السكون بعد مدة معينة. النهاردة هنتكلم ازاي نقدر نظبط المدة ديت. وعلشان نقدر نظبط المدة ديت الموضوع سهل وبسيط والخطوات بسيطة معانا، وهقول لك المدد اللي موجودة قد ايه وتقدر تظبطها ازاي. ممكن تلغي الخاصية دي، ممكن تلغي الخاصية دي، بس الافضل ان هو يخش معاك في وضع السكون، لان انت لو بتستخدم بطارية، فوضع السكون ده بيوفر في استهلاك البطارية. بمعنى ايه؟ ان انت ما تسيبش جهازك شغال على طول. جهاز الكمبيوتر ما تسيبوش مولع على طول. اقدر انا دلوقتي مثلا قاعد شغال على جهاز الكمبيوتر وعايز اقوم اتغدى، فانا بدخل جهازي في وضع السكون دوت لما مثلا يعدي 5 دقايق من عدم استعمال جهازي، ان انا ما بستعملش جهازي، فبناء عليه بيخش الجهاز بتاعي في وضع اسمه وضع السكون. تمام. ولما برجع بشغل الجهاز عادي وبلاقي كل الحاجة اللي انا مفتوحة في السليب مود هتلاقيها كانت مفتوحة وموجودة في وضع السكون بتاعي. طيب، بالنسبة لي أنا علشان أقدر أعمل إعدادات لوضع السكون، يلا بينا نبدأ ونشوف إزاي، وأتمنى تكون حلقة خفيفة على حضراتكم. طيب، في عندنا زرار اللي هو علامة الويندوز عندنا زي ما اتعودنا، أو من شريط المهام اللي موجودة عندنا بنختار قائمة ستارت. بعد ما نختار قائمة ستارت عندنا بندوس على علامة السيتنج. طيب، بعد ما ندوس على علامة السيتنج المفروض بيخش معانا على الصفحة الرئيسية اللي فيها الايكونز بتاعتنا والاعدادات بتاعتنا. بنختار من الصفحة الرئيسية اللي موجودة عندنا كلمة سيستم، وبتحمل معانا الصفحة. في كلمة سيستم عندنا بتفتح لنا البيج اللي قدامنا دي، بيبقى فيها اكتر من خيار على ايدنا الشمال. طيب، في عندنا من ضمن الخيارات اللي موجودة هتلاقي باور اند سليب زي ما احنا شايفين كده قدامنا. باور اند سليب، بنيجي في الاعداد اللي اسمه سليب، هتلاقي اول ما تفتح باور اند سليب بتلاقيها فتحت قدامك بالشكل ده. بتلاقي عندك السكرين وهتلاقي عندك كلمة سليب. طيب، بالنسبة لإعدادات السليب احنا اتفقنا ان احنا هنا بنتكلم عن ازاي نخلي الكمبيوتر يخش بعد كده في وضع السكون بعد فترة معينة انا عايز اظبط له الفترة ديت. طيب، انا عندي هنا لو الجهاز ده اللي معايا على وضع البطارية، لو البطارية شغالة فيه بقول له خش في وضع السليب مود بعد 15 دقيقة. طيب، انا عايز اغيرها من 15 دقيقة اخليها لو انا مشغله على البطارية يخش في وضع السليب مود بعد دقيقتين. فبختار من الليستة اللي قدامي زي ما احنا شايفين دقيقة او دقيقتين او 3 او 4 على حسب، او 5 او 10 على حسب اللي موجود. نفس الكلام لو انا موصل جهاز الكمبيوتر او موصل اللابتوب بتاعي بالشاحن على طول، فبختار وضع السكون يخش بعد قد ايه. مثلا انا هنا عندي بعد نص ساعة، فانا هخليها 10 دقايق بالظبط. طيب، خليتها 10 دقايق بالظبط لما يكون انا موصله بالكهرباء. طبعا يا احمد ايه الافضل؟ او ناس هتسأل ايه الافضل؟ ده بيبقى على حسب استهلاكك انت او
استخدامك برضو انت، يعني ده بيدبند عليك انت، بيعتمد عليك انت. طيب انت بتستخدم الكمبيوتر كتير وانت قاعد، يعني مثلا انا قاعد بكتب فايلز، فالفايلز دي انا قاعد بقرا كده دوكيمنت فهتاخد مني دقيقتين، اكيد مش هعمل وضع السكون بتاعي ان هو يخش في دقيقتين، لا طبعا. طيب بناء عليه هظبطه على 5 دقايق مش دقيقتين بس. طيب بمجرد ما ظبطت وضع السكون بتاعي واخترت الوقت اللي انا عايزه، اون باتري دي زي ما قلنا دي على البطارية، وين بلاج ان ده معناها على الشاحن، انا موصله بالكهرباء على طول. طيب الوضع ده موجود على الكمبيوتر وموجود على موجود على الكمبيوتر واللابتوب. طيب لو انا عايز الغي وضع السليب مود ده خالص، طيب عشان الغي وضع السليب مود ده خالص باجي في التايم كده، لو نزلت لتحت خالص بختار نيفر. لو اخترت نيفر يبقى جهاز الكمبيوتر بتاعك او اللابتوب بتاعك مش هيخش في وضع السليب ده خالص. يعني معنى الاصح ان السليب مود بتاعك مش هيشتغل على جهاز الكمبيوتر، مش هيجي بعد وقت معين ويعمل سليب لوحده. اتمنى ان المعلومة تكون وصلت بشكل مفصل، ولو عجبك الشرح ما تنساش تشترك معانا في القناة، شير ولايك وسبسكرايب، وما تنساش تقول لنا بتضبط وضع السليب مود عندك على كام دقيقة في الكومنتات. شكرا جدا ليكم، والى لقاء اخر.